قطناو زينا حفشاو بايتو ودوب حبرات هاجرات نورا روسيا بيوكرين بمقوام نزحلفو هاجرات عالم بعبلال قطر زدقفو وساني إيرترا روسيان كوريان مزركب انشوعات هاجرات تقاويماتو اتقدمي عمت ورا راشا بيوكرين مخنيات بمقبار بودوب حبرات هاجرات زحلفو وساني اتعامي كم زوان فلاديمير بوتين فلوتا دراو سرحي تيلو بيوكرين فنو قلع ورار فتحاون نبارن سلام درقاقص مدمدم تاخ قبرلو راشا وتهدراتا كاب يوكرين كتسحبن وقدو كتبلن تسويعيو نتوساني 140 حدن هاجرات كدقفو اوكلوا 30 كلتن دمص قاب مهاب تقطيبن إيرترا تركبن شوعات هاجرات دما تقايمنو تمالي حموس دحر حدا عمت نايتو كيناتا بستخايد أخيبا حافشاو بايتو ودوب حبرات هاجرات وانا صحف حبرات هاجرات أنتونيو غوتيريز نورا الرشاب حبراو حلنا علم استخستت سلاميو كبل وقيدوو بريزيدنت يوكرين فولوديمير زيلنسكي بوغنو نتمر ايا حيال علماو دقفيلوز قلصو وساني بأونتا بمقبال حقوسو قليتو نتورار كيناتن عنوتن بمقوام دحالفو وساني ودوب حبرات هاجرات كاب أفريقيا إيرتران مالين تراين دقيفنو بسنكورا راشا بيوكرين 10 تاشحات موتن كبيد عنوتن كورد كلو 13 مليون حزب يوكرين نابوصا هاجرات كم تسدى يفلت نتورار زبقست راشان غزار سا أسات كل 100 شح موتاتن قسلاتن وتهدرات كم خسرت مع كنازين عالمي أمتو اتناي غزار سو بوليتيكاو قلولاو زي فتحي بقندو ابز حلف كل التعامات اب ايثيوبيا بفلاي اب تግራይ مس منغست ايثيوبيان مليشاتات امحران تشاريخو تماساسال قلع ورار بمكياد غبنات كينات زفصمو القملاخ إيساياس لو مقنمس تلفزيون سرعاتو اب زكايرو على محتت نورار راشا اب يوكرين كما خان يلو تسميعيو ورار راشا اب يوكرين اب تغهدلو وان قدم عامت ودب حبرات هاجرات نزحلفون كيناتن عنوتن زقاوم هاجرات عالم دارغا كلن زدغفو وسانيون بتماساسال منغدي سمين كوريا مستركبن قنطارو هاجرات نتورار بمدغافو አሉታዊ አርእስተ ዜናታት ማዕከና ዜና ዓለም ሲሒቡ ኤርትራ ከም ፍጮ ሃገር ከም ትርአ ገይሩ ዝያዳ አነጽልዋ እዩ ኢፍራውል ቀመላኺ ኢሳያስ ነዚ ካብ እዋናዊ ተነጽሎ ሓሊፉ ንኤርትራ ታሪኻዊ በሰላዝ ገድፈላ ዘሎ ዲፕሎማሲያዊ ዕንደራ ምቅጻሉ ምስቲ ኣብ ኢትዮጵያ ከካይዶ ጸንሐ ወተሃደራዊ ዕንደራ ደሚርካ ክርአ ከሎ ናይ ድሕሪ ሳዕሪ ትብቆላ ቅብጸታዊ ፖሊሲ ክትል ከም ዘሎ ዘርኢ እዩ